عبد السلام، اقعدوا البنات لوحدكم. لك هو المشكلة الحركشون من البنات مش من الصبيان. بعد بعد بس اقعدي هون، خلص اقعدي هون. ما بدي ولا بدي اقعد جنب حدا. إيه؟ لا ما تاخديها عن نية عاطلة، ما عم بقول لك انا تادي حد شب. نينا بدي اسالك سؤال، انت شو جاي تعملي هون؟ انا؟ ايه انت بس قولي لي شو جاي تعملي هون؟ اتعلم. الساعة 2 بعد نص ليل بتفوتي عند الشباب تتعملي لهم ضرب الساعة 2. هذا العلم، هي جايك جاية تتعلمي، بتفوتي على الأوضة. خليني كمل حكي لأنه بحياتك ما بتخلي الواحد يحكي. إذا منك جاية تتعلمي ارجعي على بيتك. لا أكيد جاية أتعلم. جاية تتعلمي. مين عم بيحكي؟ دعاء ظهري لبرا. لا أنا حكيت مثلا أنا شو حكيت؟ والله ما كلمت، والله ما حكيت، ما عم تضحك عشان هي قالت نوتة ولا كلمة، ما حدا بيحكي. مو المعروف إلا تسكت هونيك. no يلا ايه تسلوا تسلوا تسلوا، تفضل. بتصيروا nominés انتم مبسوطين وعم بتغنوا وما معكم.